بدك تتجوز؟ بدك تتجوز؟ اليوم اخر نهار بعمرك، اخر نهار بعمرك اليوم. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. العمى الموت ما أقرب ثاري. انت مسلمة؟ تعال تعال لفرجيك. خايف؟ دق علي، انا زلمة وابو خضر والدنيا كلها تعرفني، ما خاف، بس انا حاسب حساب للجيران، سمعنا مسمعانا مشان الجيران اللي واقفين، ما اريد اخلي الامور تتطور اكثر من هيك. ايش تتطور اكثر من هيك؟ ها؟ تخري مثلا يعني؟ إيه، مو اذا شخيت، اذا خريت اليوم شاتلك يعني شاتلك. الله والله هاي مهبولة تذبحني، أحسن شيء أسوي معاها عهد السلام. ام خضير بس قولي شو تريدين، وعد شرف وكلام زلم، أن تريدين ولا تسويه، بس خلص حل الامور. لا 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 لا، ما ظل امان ولا ظل ثقة، وصلنا مرحلة الصفر. ام خضير خلينا نحلها، وعم اقول شو وعد الرجال ما يصير اللي انت بدك اياه، واجيب لك زلم زاد يشهدون على الحكي اذا بدك، بس خلينا نحل الامور. اخر مرة ايش بدك؟ ايش بدك؟ خلاص. اول كنا نعديها، كنت تحب وتتمعشق، كنا قلنا نعديها، بس الحزة بدك تتجوز؟ لا بالله ما تحلم بيها. بسيطة بسيطة، مصيرك ما ترجع، يعني يا بدك تنام هين يا بدك تنام بالشارع، الا ما تجي، الا اقتلك اليوم انا.